جبت لكم اليوم وصفة الصبلي الناجحة بكل أسرارها وبمقادير تخرج حتى 50 حبة. ديروا like و abonner ونبداو الوصفة. في 500 غرام مارغرين طرية، زيت، 2 بيضات كاملين زائد 2 صفار بيض، ملعقة صغيرة la vanille، ملعقة مبشور الليمون. خلط كلش بال batteur حتى يتجانسوا المكونات. نزيد 200 غرام سكر رطب لازم نغربلوه. السر هنا باه يحافظ الصابلي على الشكل تاعو يلزم نضربوه مليح حتى يولي الخليط تاعنا بلون فاتح كما راكم تشوفوا. بعدها زدت 160 غرام نشا، غربلتها وخلطت ب spatule باه ما يستايرش معانا. وهنا كملت نخلط بال batteur حتى يتجانس الخليط. ضفت ملعقة صغيرة خميرة كيميائية وزدت الفارينة على دفعات. لميت الخليط حتى تحصلت على عجينة تكون طرية، قسمتها وغطيتها باه ما تنشفش. حطيت العجينة بين كيسين بلاستيكيين وبسطتها بالحلال واستعملت هذا الطابع، تقدروا تستعملوا الشكل اللي تحبوه. حطيتها تطيب في four سخنته من قبل على درجة 160. كي نخرجوهم مباشرة من ال four وهم سخونين نرشو عليهم سكر رطب، وهكذا راح يلصق وما يطيحش معاكم. الصابلي تاعي بسيط، يعني درته بالمعجون برك، ما زدت له حتى اضافات. اما التزيين درت نوعين، بالكاوكاو وبالسكر، وهذه هي النتيجة تحفة ما شاء الله. اذا عجبتكم ديروا like و abonner. Bye bye.